Mhm. صافي مسح هذه داكوغ انا مسح دابا بلاتي دونك مسح هذا باش نكملوا حنايا شنو سميتو نديرو التخرج ديال التمرين اوكي alors donc هنا نديرو l'application on va commencer par l'application numérique alors شحال جينا هنا la valeur d'entrée c'est 500 000 d'accord هنا قبيلتي هو 12,5 ياك fois le cumul nombre de mois اللي حسبناه هو 62 على 2000 على 1200 égal à combien حسبوها شحال تتساوي normalement on doit trouver le même chiffre le même montant 312 500 أستاذ oui dis-moi باش كنعاود نحسب ما كتخرجش ليا كتخرج ليا 375,000 ما كتخرجش ليا 300 حتى باش عاودت هادي عاوتاني خرجت ليا وانتم اللي حسبتوا غلط انا حيت ما حاسبش انايا وسيدي راه قلت لك في الاول انا قلت لك 375 ايوا انا تحب لي قلت لي 312,000 مش شكون اللي عطاني هذا لو شيفر هذا هو داكوغ دونك انا شحال 375 375,000 صافي نيشان صافي دونك هنا تخرجنا 75 وي 375,000 داكوغ سي بون تري بيان دونك احنا لقينا ميم مونطون دونك هذه هي لا فورمول هنايا il faut faire attention في الكوميل امورتيسمون سولمون في هذه الوغ دابا حنا درنا هذه الحاله هذه ندير لكم باقي غادي نشوفوا حاله خاصه اخرى داكوغ وي دي موا وي قولي لي انا خرجت لي 73,600 73,500 دونك واش نهز كالكوليتر 37,500 ماشي 37,500 راه كاين ناسيه صفر انت هذيك 37,500 هي 375,000 نسيتي زيرو هذيك راه 62,500 ماشي 6,250 داكوغ شكون اللي حسب هذا هي شنو سميتو داكوغ الوغ سي بون دونك نمسح هذا الشيء هذا ها هويا صافي داكوغ شي حد ها هو دار الوغ نمسح هذا الشيء هذا باش نشوفوا الكور ديالكم شفتوا الكور راه صيفطوا لكم ياك شفتوه تبعنا فيه شي شويه هذا الشيء هذا نورمالمون هذا الكوريجي ديال ليكزارسيس راه ما عندكمش خصكم تصاوبوه راسكم خصكم تصاوبوه معايا خصكم تكون كتبتوه داكوغ ديك الساعه حطوه بطريقه مقاده اوكي ولا نصاوبوا لكم بطريقه مقاده شنو بغيتوا وسد صوبوا لينا وسد كيما هو حنا نامبريميو من بعد انتم ابري تكتبوه ديروا يعني سكرين داكوغ دونك لا لينا تكون بحال هكا غتصاوبوا لين بحال هكذا نمسح هذه دونك كالكول دو كومول فهمتي تكتبوا لا فورمول تحيدوا هذه هي صافي سي بون خليو بحال هكا دونك غتكتبوا هاد لا لين هذه هي وديروا فيها هذا الشيء هذا كما هو درتو انايا غتصاوبوا لا فورمول هذه غادي تصاوبوها حتى هي تبداو بها هي الاولانيه موراها لابليكاسيون نيميريك موراها الريزولطا داكوغ وتكتبوا هنايا غير لو نون يعني كالكول ديروا كتبوا calcul de cumul amortissement au 31 12 2020 صافي وتكتبوا هذا الشيء هذا هو الجواب مي ما تنساوش ديروا هذا لاكس دو طون داكوغ ما تنساوش ديروا لاكس دو طون صافي خذوا السكرين ديروا سكرين ديال هذا ليكرون هذا ها هويا سكرين ديال ليكرون تعاودوا تكتبوه بشويه عليكم في ورقه باش تحطوها مع الكور من طبعا الكور تحطوها موراه صافي سي بون الوغ انا مسح هادشي درتو سكرين سي بون صافي استاذ تري بيان
داكوغ دونك دافونتير لا فورمول هي هذه هي راه عندكم عطيتكم في الكور عطيتكم انا هادشي هذا عطيتكم سو فورم ديال ان طابلو بيان ريزومي باش يكون عندكم طابلو واحد باش الا بغيتي تامبريمي وتخلي عندك باش تبدا تخدم به داكوغ الوغ الحالات الخاصين دابا نشوفوهم او فور او ميزور في لي زيكزارسيس اوكي استاذ وي بس تقدر تبقى تصيفط لنا لي دوكيومون فيهم الوراق بحال هكا فيهم هاد القاعده هكا مقاده اللي ما نعاودو نبقاو نكتبوا حنا راه صيفطها لكم قاده انا ما تعاودوا تكتبوا والو ما تكتبوش القاعده مكتوبه داجا عندكم شفتي الكور ولا ما شفتيهش قاعده الكور صيفطوا لكم انا نصيفطوا لكم بالقاعده فهمتي طابلو مقاد اوكي انت نوري لكم دابا النيت الكور اللي صيفط لكم اسمحوا لي واحد دقيقه صافي استاذ راه شفتو صافي شفتيه ها سي بون شفتو مقاد راه مقاد ما تكتبي حتى شي حاجه انت تقدر تكتبي عنوان ولا تكتبي شي حاجه بحال هكا اما الفورمول تعطيك مكتوبه باش تبان لكم واضحه ما تبقاش باش ما تكتبوهاش خطا ولا شي حاجه صافي alors on passe maintenant le dernier point هو la valeur واحد شويه دابا سمك ليا ودنيا شكون هذا alors on passe la valeur nette d'amortissement. La valeur nette d'amortissement, c'est quoi la valeur nette d'amortissement? La valeur nette d'amortissement est égale à la différence entre la valeur d'entrée, d'accord, regarde la valeur d'entrée et le montant des amortissements cumulés. C'est-à-dire la valeur d'entrée moins amortissement cumulé. La valeur d'entrée égale la VNA égale la valeur d'entrée moins le cumul amortissement. La valeur d'entrée est fixe. D'accord, ما تتبدلش عقلوا معايا راه هذا الخطا من بين الاخطاء الشائعه في ليكزامان. لا فالور دونتري هنايا راه ماشي هي لا باز دو كالكول باسكو ابري نستعملوا هذا الشيء هذا في شنو سميتو في السيستم دامورتيسمون. لا فالور دونتري هنايا سي فيكس ما تتبدلش لو كومول امورتيسمون اللي تيتبدل. الوغ لا فينا لا فالور نيت دامورتيسمون هي واحد لا فالور اللي تتساوي لنا واحد la valeur d'entrée qui est fixe, d'accord? Moi, le cumul amortissement, je vais la VNA ديال 2020, خاصك تحسب ليا le cumul amortissement ديال 2020, d'accord? Pour bien illustrer la formule, on passe à deux exercices. On a l'exercice الاولاني هو هذا. Alors normalement شوف شو اللي عندكم نيت. Alors l'exercice الاولاني calculer la VNA. غنحسبوا la VNA ديال l'exercice الاولاني ياك. وهنايا زدت عليه عاوتاني كاينه exercice 2 et 3. 2 et 3 نحسبوهم بوحديتهم. من نحسبوا ديال هذا la VNA حسبنا حنا قبيلاتي. On a déjà calculé le cumul amortissement. ياك شحال لقينا le cumul؟ شنو هي la valeur d'entrée؟ شنو هي le cumul amortissement اللي حسبناه قبيله؟ شحال لقيناه؟ égal à combien؟ 375,000 ياك. Très bien. Alors, شنو هي la valeur d'entrée? La valeur d'entrée هي 500,000. D'accord? Donc, la VNA, غتكون تتساوينا toujours هي 500,000. D'accord? ناقص 375,000. Très facile. D'accord? تتساوينا هي 100. دونك 125,000 اللي حسبتو بالكالكوليتريس تلقاوها هي هذه 125,000. دونك سهل. Très bien. Mais on passe d'abord l'exercice suivant. علاش باسكو كاينه نتوما اللي غادي تحسبوا. داكوغ انا غنخدم معكم شي شويه. اوكي الوغ ماشي هذا هو. تشوفوا l'exercice اللي عندكم في شنو سميتو l'exercice اللي عندكم في الكور. exercice 2 exercice numéro 2 تشوفوا
شفتوا تقولوا لي من تشوفوا قولوا لي اوكي استاذ شفنا باش نبداو نخدموا لا ما شفتوش في الكور اعطيكم 3 ديال لي زيكزيرسيس اكزرسيس 1 2 3 On passe l'exercice l'application numéro 2. صيفط لكم الكور دابا يا عندكم كاملين ياك جاوبوني Oui, monsieur, oui, monsieur, on a le cours. عندكم le cours très bien شفتوا l'exercice c'est la page quelle page Page 3. Page 3, très bien. D'accord. Donc, on passe directement à l'application numéro 2. Donc, on a le matériel de transport acquis le 10/7/2018 pour une valeur d'entrée de 288 000 TTC, d'accord, et amorti sur une durée de 4 ans. Travail à faire, calculer le taux d'amortissement, la dotation aux amortissements 31/12/2018, le cumul amortissement au 31/12/2020 et la VNA au 31 et la VNA au 31/12/2020. D'accord? Très bien. Voilà. Donc, la première chose à faire, c'est quoi? On s'en va avec l'axe du temps. D'accord? Ok? Et là, il m'a كتبوا معايا يا ما تسناو ديك ساعه سكرين ابري خصكم تكتبوا هذا الشيء هذا هو الكوريجي راه ما عنديش عندي غير هنا. Alors, أول شيء هو نحسبوا كما قلت لكم le cumul نصاوبوا l'axe du temps. عندنا la date d'acquisition هي في 2018. Donc 2018, 2019, 2020. Très bien. عندنا ثلاثة. Donc 2018, 2019, 2020. Très bien. أول حاجة خصنا عندنا la valeur d'entrée. شحال هي la valeur d'entrée 288,000. Regarde. TTC. ما بان لكم والو هنايا TTC. شي معلومة كنت قلتها لكم أنا في الكور قلت لكم ردوا بالكم معاها. خصنا ناخدو أختك. Donc toujours les amortissements ils se calculent sur la base du montant hors taxe. Très bien. Là, quand le montant hors taxe, on doit changer la valeur hors taxe. Comment on change la valeur hors taxe? La valeur d'entrée, ça se compte hors taxe ou hors taxe. Et là, ça veut comme la formule هي الأولانية. La formule هي الأولى. يلا باش تعقلوا un rappel. عندنا hors taxe égale TTC على 1,2. D'accord? 1,2 علاش parce que le taux de TVA égale 20%. C'est des immobilisations. D'accord? Alors, باش نرجعوا هنا هاد la valeur هادي hors taxe. شنو خصنا؟ غنشدو la valeur d'entrée hors taxe تساوي لنا هي 288,000 مقسومة على 1,2 égale à combien؟ شي واحد اللي يكون عنده كالكولاتريس رابيد فهمتي معايا تيحسب معايا رابيدمون. هي 240,000. Très bien. 240,000. دونك حنايا باش نبداو نحسبوا خصنا نحسبوا sur la base hors taxe. ردوا بالكم في ليكزامان تحط لكم بحال هكذا وما تردوش البال بان المونطون يتساوي تيجيكم داكشي مروان. Alors, la première question هي calculer le taux d'amortissement. Le taux d'amortissement, donc le taux d'amortissement égale 100 sur n égale 100 sur 4 égale 25%. هذا هو السؤال الأولاني. D'accord? السؤال الثاني. La deuxième question. شنو هي؟ هي calculer la dotation aux amortissements au 31 12 هذيك راها 12 au 31/12/2018. Alors حنا فوقاش عندنا كانت la date d'acquisition 2014 في le mois 7 c'est-à-dire la date d'acquisition هنا يعني 07/2018 c'est-à-dire شحال خدمنا بهذا هو في هذا العام هذا هو خوشي بات شحال خدمنا به
7 نبداو بحال هكا 7 8 9 10 11 12 يعني شحال هي 6 6 mois يعني 6 mois d'accord خدمنا به 6 شهور c'est-à-dire انه دي ام ام تساوي 6 mois donc نبغيو نحسبوا la dotation égale à combien égale la valeur d'entrée fois le taux fois petit m sur 1200 égale à 240 000 fois 25 fois 6, d'accord, sur 1200, d'accord. Donc la dotation est égale à combien? Donc هذه 6 هي هذه. شنو قلت لكم على ام هنا؟ هاد ام هذه توجور تتكون يا اما اصغر او تساوي 12. لقيتوها اكثر من 12 عرفوا راسكم راكم غالطين. دونك شنو هو؟ شحال لقيتيها؟ 30,000. 30,000 صحيحه؟ واحد اخر لقاها 30,000. Oui, monsieur, 30 000. Très bien. Donc السؤال الثاني خدمناه 30,000. Alors on passe à la troisième question. La troisième question شنو هي؟ Le cumul amortissement 31/12/2020. Donc 31/12/2020 c'est-à-dire هنايا on doit faire attention. D'accord? أنا مسح هادشي هذا هو اللي هنا. D'accord? Alors هنا خصنا نحسبوا لو كومول امورتيسمون في هاد لا دات. يعني لو كومول امورتيسمون خصنا نحسبوه هنا au 31/12/2020 شحال تيساوي. دونك باش نحسبوه اولا قبل كل شيء لا كيسيون نيميرو 3 تنحطوا لا فورمول. La formule de cumul amortissement égale la valeur d'entrée fois le taux. Mais هنايا ماشي fois m, je نديرو fois le cumul nombre de mois sur 1200. D'accord? Alors, on passe l'application numérique. Donc, le cumul amortissement, تساوي هو 240,000 fois 25 fois غنحسبوها حنايا هذيك على 1200. الوغ بقات لنا دابا هي لا كيسيون اللي عندنا حنايا هي هاد لو كومول نومبر دو موا شحال تيساوي. الوغ نورمال بويسكو في 2020 سيتادير غنحسبوه حد هاد لا دات هذه هي. داكوغ ياك. دونك عندنا هنايا 2018 عندنا 6 موا. 2019 شحال عندنا؟ شحال خدمات الماتيريال؟ 12 mois. 12 شهر. mois. Et 2020 حتى هو 12 mois. 12 mois. Très bien. Oui, quelqu'un chez question? 240,000 هذيك واش الفالور دونطري؟ 240,000 هي فالور دونطري حيت كانت عندنا هي 288 تي تي سي. الوغ خصنا دائما نرجعوا حنا اوغ تاكس عاد نخدموا. سي بون. داكوغ ها هي لا فورمول. انا نسطر عليها بهذه هي. انا نسطر عليها نأطرها بالصفر. داكوغ ها هي فيها لا فورمول مع كيفاش حسبناها. داكوغ باش رجعناها اوغ تاكس. سي بون. الوغ هي 30 mois. اش من 30 مو الله يا ودي. هنايا كاين عندنا في الاولاني عندنا 6 شهور زائد 12 زائد 12 هي شحال؟ ستجينا 30 mois. Très bien. Donc, le cumul nombre de mois égale 30 mois. D'accord? 30 mois. Alors, نروح نحطو هنايا نحطو 30 هنايا نحطها بالأحمر باش تعرفوها. 30. D'accord? Donc, le cumul amortissement égale à combien هنايا؟ شحال تساوي؟ 150. شحال؟ 150,000. 150,000. Bravo. Très bien. Donc, le cumul amortissement égale 150,000. دونك احنا حسبنا لو كومول امورتيسمون هذا فين في 2020. غتبقى لنا دابا لا كيسيون نيميرو 4. لا كيسيون نيميرو 4 كنحسب لنا سيدي هنايا حسبوا لنا لا في ان ا. دونك تنعرفوا بان لا في ان ا لا فالور نيت دامورتيسمون شنو هي؟ هي لا فالور دونطري موان لو كومول امورتيسمون. بيان سور باش نحسب انايا لا في ان ا ديال 2020 خصني نكون حاسب لو كومول امورتيسمون ديال 2020.
داكوغ دونك بويسكو هنايا ديجا انا حاسبه هو هذا انا عطرته بالخضر هنا دونك اوتوماتيكمون اون باس لابليكاسيون نيميريك لا فالور دونطري هي شحال هي 240,000 ناقص 150,000 ايكال ا كومبيان 90,000. 90,000 برافو دونك 90,000 هكا نكون جاوبنا على التمرين كامل دونك هذا الحاجه فيها التخفيف اللي غتكون فيه هنايا هو لا فالور دونطري تاع تتحول لاور تاكس لازم تكون معلومه اخرى دابا غادي ندوزو للتمرين اللي موراه ونعطيكم عاوتاني واحد معلومات وحدين اخرين جداد حيت ما يمكنش نعطيهم كلهم في الكور تيجيو في لي زيكزارسيس باش يمكنكم تفهموا الفو كومبروندر برومييرمون لا لوجيك وعاد تنزيدوا شي شويه بشويه ايتاب بار ايتاب لا درناهم كان بدقه واحده ما تبقاوش شادين والو حتى لهنا راكم مزيانين داكوغ اللي ما تيبغيش يهضر يجاوب يقول لي غير يرفع يديه يقول لي اوكي اوكي استاذ راه مزيان داكوغ لوفي لا مان راه كاينه تما كاينه عندكم لوفي لا مان داكوغ مزيان أستاذ مزيان. مزيان داكوغ تري بيان لي زوتر ندير لك فلاش. علاش راه كاينه عندكم تما كاينه اللعيبه ديال لوفي لا مان ما عرفت فين هي كاع شكون هذا اللي كتب انا استاذ درت لوفيل انا. فين هي صافي تري بيان برافو صافي الوغ دونك مزيان برافو عليكم تعلموا ديروا هادشي باش نبقى باش نجاوب معكم باش نعرفكم راكم مزيان الوغ هادشي هذا كتبتوه ولا خصني نخليكم شي شويه تكتبوه مزيان تري بيان الحبيب الوغ درتوا له سكرين ولا كتبتوا هادشي هذا حيت الا حيت ليكرون تيتمسح هادشي في دقه واحده كامل دونك صوروا هادشي هذا هو ولا ديروا صافي اون باس ولا نخليكم تكتبوا درنا له سكرين استاذ. صافي سي بون بور تو الموند تري بيان واحد ما نسمعش شكون اللي تيهضر سي بيان. سي بون وي مسيو. تري بيان يلا اون باس هنايا ندوزو اون باس ليكزارسيس suivant d'accord alors l'exercice suivant شكون دار هاد الخط كتب شنو سميتو alors l'exercice suivant regarde ردوا بالكم معايا هنايا شي شويه d'accord هاد l'exercice هذا مزيان عن le matériel de transport acquis le 10/8/2016 pour une valeur d'entrée de 240 000 dirhams et amorti sur une durée de 4 ans. D'accord? Calculer le taux d'amortissement, la dotation aux amortissements 31/12/2020, le cumul amortissement 31/12/2020 et la VNA 31/12/2020. لحد هنا مزيان باين ساهل واضح ياك ولكن هنايا كاينه واحد كما تنقولوا ما تنسميهم لكم قشور البنات لما رديتيش البال لما لاحظتيش مزيان هنايا ولا ما استعملتيش فهمتي لاكس دو طون غادي تجي 2020 بغيت تحسب لا دوطاسيون في 2020 غدير بان ام ايكال 12 الوغ ام هنا ما تساويش 12 بقاو معايا نجيب الشارجور الله يخليكم راه غادي يطفى لي التليفون نبارطاجي به الكونيكسيون سير استاذ سير. D'accord. On continue.
الوغ ردوا بالكم معايا هنايا شوف اش ندير في التمرين. اول حاجه هو ترسموا لاكس دو طون ياك لاكس دو طون ها هو بحال هكذا ريغارد معايا مزيان. اوكي الوغ فوقاش تشرى في 2016 دونك عندنا 2016 2017 2018 2019 2020 داكوغ. شوف فين تنكتب انايا الاعوام ديما تنكتبهم في الوسط. دونك هنايا 16 2017 2018 2019 2020 داكوغ. تري بيان حتى لهنا مزيان. دونك نشوفوا لا دات داكيزيسيون. داكيزيسيون ديال الاولاني هو لو موا 8 2016. اوكي الوغ شوف اش غادي نزيدكم هنايا. عندنا ان لا دوري ان شحال تتساوي 4 ans. دونك هي شحال سيتادير 4 ans هي اللي ضربناها في 12 يعني شحال تتساوي 48 48 mois. اوكي alors normalement la durée de vie ديال هذا الماتيريال 48 mois. après 48 mois تيكون الماتيريال totalement amorti. alors نشوفوا حنا هاد 48 mois فين جينا. هنايا شحال عندنا هنايا شحال كونسومينا فيه لا durée de vie ديالو. دونك 8 9 10 11 12 c'est-à-dire 5 5 mois 5 mois. في 2017 شحال 12 mois très bien. 2018 شحال 12 mois 12 mois. واش كملنا 4 سنين؟ شحال عندنا دابا هنايا؟ عندنا عامين و5 شهور ياك. الوغ في 2019 شحال تكونسومينا فيه؟ حتى هو 12 موا. يعني شحال عندنا هنايا 3 سنين. 3 سنين عندنا 3 سنين. ها هي هادو شحال هنا 12 وهنا 12 وهنا 12 يعني 3 سنين و5 شهور. داكوغ 3 سنين و5 شهور. اوكي دونك شحال بقينا باش نكملوا 4 سنين؟ 7 شهور 7 شهور. تري بيان. دونك 7 شهور فين تكونسومي؟ تكون في لاني سويفون ديال 2020. دونك هنايا في لو موا 7 اوكي تبع معايا مزيان. هنايا في لو موا 7 2020 دونك خصنا غير هاد 7 شهور هذه هي باش تكملنا 4 باش سنين. نساليو 4 سنين. برافو عليكم. دونك انتم تبعتوا سيتادير هاد لا دوري هذه هي تتساوي لنا 4 ans. دونك ابري 4 ans يعني في لو موا 7 2020 هاد لا دات هذه هي اش تيكون عندنا لو ماتيريال. لو ماتيريال اي تنسميوها توتالمون amorti. داكوغ توتالمون امورتي. ملي تيكون عندي الماتيريال توتالمون امورتي شنو المعنى ديالها؟ عندها بزاف ديال المعاني. سيتادير بان لا في ان ا ديالو ايكال زيرو يعني توتالمون امورتي سي بون. لا في ان ا ديالو ايكال زيرو اوتوماتيكمون. الا كانت لا في ان ا ايكال زيرو سيتادير بان لو كومول امورتيسمون تيساوي لنا لا فالور دونطري. هادو قواعد مسلمات خصكم تعرفوهم تحفظوهم. داكوغ فين خصنا نحسبوا؟ خصنا نحسبوا حنايا هنا فين خصنا نحسبوا لا دوتاسيون في هاد لا دات دانفونتير في لو 31 12 2020 خصنا نحسبوا لا دوتاسيون ونحسبوا لو كومول امورتيسمون ونحسبوا لا فينا. الوغ بالنسبه لنا في لو 31 12 2020 d'après la logique ديال l'amortissement est calculé sur la durée d'utilisation. الوغ هاد الماتيريال شحال استعملنا في 2020 comptablement parlant 7 موا. Très bien. Après 7 mois, le matériel est totalement amorti. ما بقاش صالح. واخا quand نستعملوه في la réalité, mais on s'en fout. حنا تنهضروا على comptabilité. بالنسبه لنا في الموا 7 هذا الماتيريال توتالمون امورتي. دونك هنايا هاد 7 هذه انا ناخذ صفر. هاد 7 هذه شنو هي؟ هي ام في 2020. داكور. alors on passe هنايا لو calcul. La question الاولانيه هي calculer le taux d'amortissement. Alors, le taux, ça fait automatiquement 100 sur 4, 25%. ياك. Alors, la dotation, la dotation, la formule, la valeur d'entrée. Merde. La valeur d'entrée fois le taux fois petit m, d'accord, sur 1200 égale à combien?
اوتوماتيكمون هي شحال لا فالور دونطري هي 240000 دونك 240000 فوا 25 دونك فوا هنايا فوا شحال فوا فوا 7. تري بيان كلكم عرفتوها فوا 7 كلكم فهمتوها حيت تنحسب انا في 2020 ماشي في 2019 و 2018 و 2017 داكوغ دونك في 2020 هذا الماتيريال a été utilisé seulement pendant 7 mois comptablement parlant donc m égale à 7 donc هنايا غادي نديرو sur 1200 donc هنا la dotation égale شحال حسبوها شحال 35000 sur deux personnes يكون عندهم même résultat 35000 واحد اخر شي واحد اخر حسبها لي زوتر راكم في الديور زعما مرتاحين ما تقولش لي نسينا الكالكوليتر يساوي 6 نوض وجبدها وما تعقش هي هذيك الست. يا ديك حياة très bien bravo donc سؤال مسيو oui مسيو راح غير لا دات اللي كنا اتيليزي في 2020 ماشي من 2016 ل 2020 لا حيت هذه لا دوتاسيون دابا كاين الفرق ما بين لا دوتاسيون ولو كومول امورتيسمون لو كومول امورتيسمون سي لا سوم دي دوتاسيون داكوغ داكوغ دونك حنايا قال لك حسب لي في 2020 دونك غنشوف انا 2020 شنو هما هي لي زيفينمون اللي فيه داكوغ مسيو شنو هما لي زيفينمون اللي فيه واش هذا الماتيريال هذا تشرى في وسط العام ولا الماتيريال توتالمون امونسي ولا خدمنا به العام كامل ولا خدمنا به النص الاخر ولا النص الاول ولا انسي دو سويت داكوغ دونك انا بالنسبه لي هذا الماتيريال هذا في 2020 راهي لي توتالمون امورسي في لو موا 7 2020 دونك خدمت به انا غير 7 شهور لو موا 1 2 3 4 5 6 7 7 توتالمون امورسي 7 شهور دونك ام ايغال 7 هكا تنفكر داكوغ très bien donc on passe d'abord la question 3 d'accord la question 3 شنو هي شنو قالنا في la question 3 calculer le cumul amortissement au 31/12/2020 donc هنا سهل ديجا حنايا صاوبنا هذا الشيء هذا هو ولكن il faut bien remarquer donc خصنا نحسبوا le cumul amortissement حنا فين خصنا نحسبوه هنا في 31/12/2020 في هاد لا دات هذه في التاريخ alors بالنسبه لي انايا le cumul amortissement نرجعوا لا فورمول le cumul amortissement égal à quoi شحال تساوي هو la valeur d'entrée fois le taux fois le cumul nombre de mois 2 mois. على 1200 يعني le cumul nombre de mois c'est-à-dire de la date d'acquisition jusqu'à la date اللي تكون فيها الماتيريال totalement amorti jusqu'à la date d'inventaire اللي عطاوها لينا jusqu'à هنا ici normalement حتى ل 31 ولكن تناخذوا فيها حد تناخذوا حد 7 اوكي امسح هذه باش ما يبقاش مخربق ليا انا هادشي هذا هو 1 2 1 très bien هذه très bien ok alors نديروا l'application numérique pour bien comprendre l'application numérique شنو غادي نديروا هنايا 240000 très bien fois 25 très bien fois le cumul nombre de mois من لا دات داكيزيسيون سي 5 زائد 12 زائد 12 زائد 12 زائد 7 48. très bien دونك غنعاود هذه هي غتساوي لنا هي 48 c'est-à-dire ان لو كومول نومبر تمشي لي كونيكسيون لو كومول نومبر دو موا تساوي ايغال ا 48 داكور دونك نضربوها في 48 ايغال ا كومبيان على 1200 شحال تتساوي بريفو نتوما بلا ما تحسبوها نورمالمون خصكم تعرفوها لا ما تحسبوها بكالكوليتريس اوتوماتيكمون خصكم تعرفوها بويسكو هنايا 240000 وي اكزاكتومون بلا ما كنتي تحسبها فهمتي بلا ما كنتو تحسبوها باسكو هنايا 48 هي لا دوغي هي ان ها هي عطيتها لكم قبيلاتي انا هنايا باش بور رومارك بور فير لا رومارك ان 4 هي 48 موا دائما حاولوا ديروا هادشي هذا في الوسط
مي يعطيوك لي زاني حاول ترجعها سو فورم دو موا باش تعرف شحال كاين عندك باش بور فير لا رومارك حيت ابري نعطيكم دي زاستيس وحدين اخرين غادي نزيدهم لكم ولكن دابا غير ايطاب بار ايطاب بشويه بشويه داكور دونك 48 موا سيتادير ان لو ماتيريال بويسكو هنايا لو كومول امورتيسمون le nombre de mois égale la durée de vie, c'est-à-dire que le matériel est totalement amorti. Donc, automatiquement, tu le matériel totalement amorti, c'est-à-dire que le cumul amortissement égale la valeur d'entrée. Donc, il y a 240 ألف نحيدها من الأحمر ما بانتش مزيان. D'accord. Donc, ندير بالخضر égale 240 ألف. D'accord. C'est bon? Oui, monsieur. Alors, il كانت هنا الماتريال totalement amorti, le cumul amortissement égale la valeur d'entrée. Donc, في هذه الحالة هذه إلا مشينا هنا السؤال رقم 4 la VNA égale à quoi? يلا الناس اللي الذكاء la VNA égale à quoi? la valeur 0 ناقص le cumul amortissement. normalement شحال؟ la VNA هي 240 ألف بلا ما نكتبوها ناقص 240 ألف ما تحسبتش نول نول ماشي نول زيرو إيكال لا زيرو خلينا نكتبها أنا مزيان 200 السادة القواعد تصيفطهم لنا راه عندكم أبو راس فين السادة؟ ها في الكور فين؟ في الكور ما عندناش الكورس راه عاد صيفط لكم في الواتساب دابا عاد مالك نتايا ما دخلتش في الشوز شوف الواتساب كنصيفط لكم شي حاجه وبقاو تجاوبوني إيكال لا زيرو دونك لا في ان ا لا في ان ا باش تكتب لي ناحيه الاخر لا في ان ا إيكال لا زيرو داكور اسكو سي كلير هادشي هذا واش واضح وي مسيو وي مسيو وي مسيو très bien الوغ هذا هو الجواب عندكم السؤال الاول الثاني الثالث الرابع بحال هكذا وحاولوا تكتبوا هذاك الشيء الفوقاني حتى هو تسطروه تصاوبوا يلا كتبوا انا صافي سي بون مزيان مزيان وهذاك وي تتكتبوا ولا شنو كنكتبو السادة يلا صافي دابا تتساليو ولا دونك فاش تتساليو غادي ندوزو لواحد كيلكو استيوس داكوغ باش نعرف فوقاش كيفاش نعرف بان الماتيريال بلا ما ندير هذاك الخط باغ اكزومبل كيفاش نعرف لاكس دو طون كيفاش نعرف بان الماتيريال اي توتالمون امورتي دي زاستيوس وهاد لاستيوس هذا ينفعكم في جوج الحوايج يكون عصفوره تنضربوا عصفورين بحجر واحد ملي نبغيو نحسبوا الكوميل امورتيسمون او ميم طون تنعرفوا به واش الماتيريال توتالمون امورتي في هذاك العام اللي حنايا خدامين فيه وي و نو داكوغ دونك هادو سي دي زاستيوس نعطيهم لكم دابا شويه انتم تكونوا عندي انتم اللي تكون عندي نهار الثلاث واقيلا الجاي ياك ثلاثه ندخلوها انتم اللي تكون عندي نهار الثلاث ياك انتم اللي تدخلوا عندي نهار الثلاث très bien سي بيان بون داكوغ دونك انا غادي نمسح واحد جوج ثلاثه الوغ ردوا بالكم معايا هنايا ونعطيكم دي زاستيس الوغ سوبوزون هاد ليكزارسيس هذا اللي خدمناه دابا هي نيت حنايا سوبوزون ما بغيتش نعرف باغ اكزومبل هذا هويا ندير هاد الشيء هذا كامل بغيت نعرف في الديبي اناني بان هاد الماتيريال واش توتالمون امورتي في هاد لا دات اللي عطاوني نحسبوا فيها لو كومول امورتيسمون وي او نو ولا باش نحسب انا لا دوتاسيون ونرد بالي هذيك الام واش ندير فيها 12 وي او نو داكوغ الوغ تنجي هنايا تنحسب باغ اكزومبل عندي لا دات داكيزيسيون خصني يكون عندي لا دات داكيزيسيون رد ليها البال لا دات
la date d'acquisition. D'accord, اللي هي شحال عندي la date d'acquisition هي le 8 2016 ياك le 8 2016 وعندي la date اللي عطاوني نحسب فيها c'est-à-dire عندي 2016 2017 2018 2019 2020 الوغ هنايا شحال كل واحد خصني نحسب فيه شحال هذا عندي فيه باغ اكزومبل 5 موا 12 وغنجي ل 2020 حتى هي ندير فيها 12 باسكو انا ما عارفش داكوغ واش توتالمون امورتي وي او نو تنجيو تنحسب التوتال شحال التوتال ديالنا تيجي 12 48 48 و 5 هي 53 موا الوغ كيسكون غومارك هنايا شنو تنلاحظوا بان لو كومول ديال لي موا هنايا supérieur à n à la durée de vie d'accord حيت انا n شحال عندي n égale à combien égale à 4 égale à 48 mois الوغ مين تنجي نحسب انا بحال هكا حتى اللادات اللي عطاوني نحسب فيها عطاوك تحسب فوقاش تحسب عطاوك تحسب في لو 31 12 2020 تنجي حتى لو 31 2020 تنحسب انايا تنحسب من لا دات داكيزيسيون حتى لا دات اللي عطاوني نحسب فيها انايا لو كومول امورتيسمون ولا لي دون ولا لا دوتاسيون باش نعرف انا الماتيريال واش توتالمون امورتي ولا لا تنجي تنحسب التوتال كامل تلقى 53 كبر دونك اون فوا من تلقى انا هاد لا لو كومول nombre de mois supérieur à n, c'est-à-dire que le matériel est totalement amorti avant la date d'inventaire. Donc, tu sais que la date la date d'inventaire, la date de la dotation, le matériel totalement amorti avant. C'est-à-dire que M est différent de 12. C'est ça, oui, 12. C'est ce qu'on appelle maintenant. D'accord? Alors, règle générale. Tu sais que le cumul nombre de mois supérieur à n. D'accord? شنو المعنى ديالها هنا؟ اش تعطيني هذا؟ تلقى هذا سوبيريور سيتادير ان ام ديفيرون دو 12 يعني قل من 12 اصغر من 12 داكور اوتوماتيكمون منين نبغي نحسب بارفوا باغ اكزومبل سيبوزون كون قالوها لي يحسب لي في لو 31 12 2019 كون قالوا لي يحسب هنايا لا دوتاسيون الوغ فاش نجي نحسب هذه هي كامله شحال تلقاها شحال تلقاها 12 36 36 و 5 هي 41 ياك 36 و 5 هي 41 دونك شتلقى 41 inférieur à n دونك لو ماتيريال هنايا ني با توتالمون امورتي من تلقى دونك الحاله الثانيه تلقى لو كومول نومبر دو موا في لا دات اللي عطاوها ليا inférieur à n في هذه الحاله هذه m تتساوي 12 اوتوماتيكمون انت تساوي 12 بلا ما عاد نبقى نحمق راسي داكور لحد الان باقي ما زدناش حاجه اخرى يعني نزيدوا حوايج اخرين غادي تولي هذه الحاله هذه هي كاينه مي ردوا بالنا لواحد المعلومه اخرى ديال لا سيسيون ابري ما ندخلوا لا سيسيون هي اخر حاجه تنديروها في الدرس هذا هو داكور دونك هنايا فوقاش الوغ انت تحسب هذا لو كومول نومبر دو موا اوتوماتيكمون النهار يقول لك حسب لي لو كومول امورتيسمون تكون ديجا عندك داكوغ تكون ديجا انت حسبتيها تضرب فاهم بحجر واحد الوغ هنايا باغ اكزومبل هاد المعلومات هادو هما شني المغزى منهم نقول لكم شي حاجه ونسيت بغيت نقول لكم الوغ وانا نعطيكم واحد المعلومه زوينه مشات لي من بالي نسيت وي تفكرت الوغ هنايا شنو معنى ديال هذا الشيء هذا ملي تنبغي نحسب لا دوتاسيون خصنا نرد بالي لحد الان هنايا جوج ديال الحوايج اللي شفناهم الثالثه حتى نزيدوها ابري
تنشوفوا la date d'acquisition ou là au cours de l'exercice تكون لا كانت acquisition en cours de l'exercice ou là كانت totalement amorti. Il y a quel matériel acquis au cours de l'exercice, de l'inventaire, c'est-à-dire تشرى. Par exemple, حسب لي ندور على هادشي دابا بالصفر. هاد المعلومات هادو بجوج منين تيكون عندك ماتيريال اكي يعني au cours يعني acquisition au cours de l'exercice يعني ولا totalement amorti. في هاد الحالة هذه هي M. في هاد الحالة هادو بجوج M est différent de 12 ولا بطريقة أخرى نقولها لكم حسن ماشي différent de 12 تقدر تكون أكثر M inférieur à 12 دائما تكون قل من 12 يعني acquisition au cours de l'exercice c'est-à-dire تشرى أنا قلت لكم حسب لي في le 31 12 2020 حسب لي la dotation alors هو تشرى par exemple في le mois 3 ديال 2020 c'est-à-dire هنايا acquisition au cours de l'exercice يعني تشرى في وسط العام. إلا كانت تشرى في وسط العام يعني 3 نحسب 3 4 5 6 7 8 9 10 داكوغ يعني تكون عندي هي 3 4 5 6 7 8 9 10 يعني تكون عندي هي 8 8 شهور. شهور داكوغ. إلا كان توتالمون امورتي بحال الحاله اللي درنا حنايا توتالمون امورتي في وسط لاني دانفونتير دونك اوتوماتيكمون غنشوف ناخذ ام تتساوي لا دات اللي فيها الماتيريال تيكون فيها الماتيريال توتالمون امورتي. اوكي دونك دابا لحد الان عندكم الحالات كامل اللي يمكن لهم ياخذوا هذا ستاناستوس باش يمكن لكم تردوا بالكم مع ام ما تكونش عليها اغلبيه تيغلط في هذا الشيء هذا هو ما تيردش البال هادشي ديما تيديروا غير ام تيبقاو يخدموا بحال التران داكوغ. مي هنايا باش تنفرقوا في لي زاليف تنفرقوا ما بين لي زاليف واحد اللي تيرد البالو داكوغ تيرد البال لا شنو تيقول الاستاذ تيرد البال باغ اكزومبل تيكونوا هادو تكون عنده سبري دو ريفليكسيون هذه خاصك تكون عندك سبري دو ريفليكسيون. Il faut réfléchir avant de donner la réponse. ماشي غير تكتب ان صافي حافظ